السلام عليكم خاوتي خواتاتي في فيديو جديد. على بالي بلي كثرت عليكم ال ballon malgré قلت لكم شهر كاع ثقافة عامة، mais ما عليناش. اليوم نولوا للثقافة العامة او الامن الالكتروني باش عشان نهضر. المهم بالشوري برك، اليوم راح نعطي لكم كامل طرق النصب في الانترنت اللي ممكن تقابلوها. كما تعرفوا خاوتي خواتاتي، اسهل طريقه باه دير ربح سريع في الانترنت من الاخر النصب. واحد ما يكذب عليك، يا ما كان حتى خدمة بين ليلة ونهار تولي تدخل 100 مليونك معايا، كاش منها à part النصب برك اللي يقدر يخرجك من الغرقه. بصح شنو حرام هذه، اذا حبيت تعصي ربي ودير 100 مليون تهارد خو شي شغلك. بصح قبل ما نبداو لازم نهضروا على النصب في الانترنت، وشنو هو وشكون اول انسان خدم به. هي حسب الابحاث العملاقة والمشاريع الضخمة اللي درتها باش لقيت لكم الاجابة من الاخر، 2 دقائق ChatGPT، لقيت باللي اول حيله نصب في الانترنت كانت ايميل الامير النيجيري، من الاخر spam، اللي مازالها الى يومنا هذا. تدخل الايميل تلقاها في ال spam. imaginez معايا العزيز، تا في وقت الغفلة قليل اللي عنده الانترنت في الدار، يلحقك ايميل من عند انسان يقول لك يا ودي بلي انايا امير نيجيري وعندي مبلغ تاع 25 مليون دولار، بصح ما نقدرش نجبدو خاطر عندي مشاكل عائلية، والمشاكل العائلية هذه وصلتني باش المبلغ هذا يتجمد في البنكه. انت هنا تتخلع وعينيك يتفتحوا. اي يقول لك معليش اذا تعاوني نجبدو هذا المبلغ ونحول ليك نسبه 20% من المبلغ، راك معايا؟ اي انت بعد ما تخلعت يعجبك الحال، تفرح، تقول له ماذا بيا نعاونك العزيز، قول لي برك واش خصك وانايا اهدر يحضر. هنا يا حبيبي هو ي demander معلوماتك الشخصية، واللي هي الاسم الكامل، رقم جواز السفر، بطاقة تعريف، رقم الحساب البنكي، العنوان الكامل. المهم بزاف صوالح. انت كي البوبو واش دير؟ تبعتهم. علاه؟ خاطش يخلعك مبلغ 25 مليون دولار. ايا كي تبعث له المعلومات الشخصية يقول لك c'est bon راني فريتها حبيبي، يبقى لنا عفايس خفاف اللي هما les taxes تاع البنكه. les taxes تاع البنكه يجونا 500 دولار برك، هذا ما كان. وقت تعرف العزيز كون جاو عندي دراهم انا نخلصها والله ما نعيك، بصح الله غالبك تعرف دراهمي كامل مجمدين في البنك، خلصهم انت باه نقدروا نحولوا لك المبلغ في الحساب تاعك. وباينه باللي الشخص الغبي يروح يخلص ال 500 دولار هذيك، اي هو يخلصها منا هي تنحشات له منه. وهذه تعتبر أقدم حيلة نصب جازت في تاريخ الانترنت. بصح حاليا مع تطور الزمن النصب تاني تطور عبر الانترنت معايا، وحنايا تقدر تقول ما تطورش، حنا راهو يلحقنا الطرق القديمة اللي كانوا يخدموا بها الغرب. ايا دوك نبدا لكم بطرق النصب في الجزائر. فرضا يا العزيز كون انا نوري لك طريقه حلال تدخل بها 100 مليون كل شهر وممكن مليار كون جيت شاطر معايا، بصح ما نمدلكش الطريقة هذه باطل او لا لا العزيز الكاش. من الاخر راح نبيع لك دوره نوري لك فيها كيف تصبح ثري، ومن التالي تاع التالي كامل المعلومات اللي راهم في الدورة هذيك تقدر تلقاها في يوتيوب باطل، بصح انايا نختصر عليك الجهد والوقت. ايا marquer عندك اول طريقه تاع نصب اللي هي بيع الدورات، خاصة دورات التجارة الإلكترونية والتداول. عندك دورات التجارة الإلكترونية هضرنا عليهم من قبل، يبقى لنا التداول. بما أنه لحقنا للتداول يا خالتي راح نحكي لكم على جماعة التليجرام. للناس اللي ما على بالهمش كاين واحد العباد يخدموا groupe تاع تليجرام، ال groupe هذاك عنده مهمة واحدة اللي هي التداول وفقط. دوك مجموعات التليجرام هادو نقسموهم لزوج، عندك المجموعة الاولى هما الناس اللي تعطي لهم دراهم وهما يتداولوا بهم، والمجموعة الثانية هي اللي يقول لك ارواح نعلمك كيفاه دير التحليل، تدخل في صفقات، شايف بزاف صوالح. وفي هادوما في زوج ي demander و لك دراهم باش تدخل معاهم. ايا فرضا نقولوا انت راك خلصتهم، هنا ندخلوا في احتمال تاع يا ينصبوا عليك يا صح يدخلوك معاهم. ومن الاخر خاوتي في الانترنت هذه حاجة ما مضمونه، وتقدر تقول 60% كاع نصابين. ما عليناش، دوكا نولوا للمجموعة الاولى اللي هما الناس اللي تعطي لهم دراهم وهما يداولوا لك بهم، وكي يجوا الارباح يدوا شوية ويعطوا لك الباقي. راك معايا؟ هذه الحاجة اللي تعرفها. بصح الحاجة اللي ما تعرفهاش نتايا، وحده من اكبر عمليات النصب اللي فاتت في الجزائر يا خاوتي وواحد ما هضر عليها، اللي هي groupe تيليجرام 3M. الصراحة أنا واحد من الناس كنت راح ندير عليهم فيديو وعجزت نمونطيها والله غير عجزت، بزاف معقد. بالمختصر المفيد خاوتي باش نبسطها لكم ونسهلها لكم والناس كامل تفهم، كان كاين واحد ال groupe اسمه 3M، groupe تيليجرام تاع تداول. واش زعما باش يزيدوا يقنعوا اكثر يقول لك بلي حنايا نداولوا غير بالعملات الحلال ونداولوا spot برك، ما نداولوش future. شايف انت كي تسمع هكا خاصة إذا كنت تعرف شوية تداول دير في بالك بلي صح يخدموا حلال. أيا الجماعة هادو واش داروا؟ داو دراهم الناس، داو بزاف عباد، بزاف عباد خبطوهم. كي خبطوهم في دراهمهم واش داروا؟ حلوا بهم شركة تاع ديليفري، شركة توصيل اللي هي 3M delivery. 3M delivery هذه خدمت 4 شهور وزادت دات دراهم التجار تاني. بالعربية اي انسان خدم مع 3M خبطوه في دراهمو. هذه بكل اختصار. بصح اذا كنتو حابين نحكي لكم القصة complète من اللي بدات حتى خلاصت قولوا لي في les commentaires برك والباقي عليا. نعاودو نولوا المجال تداول. فرضا يا حبيبي نتايا نقولوا تعرف تتداول وراك بديت تتداول، بصح باش تتداول لازم لك ال USDT. ايا دخلت ال Binance لقيته يدير 25000، قريب 26000، غالي بزاف. ايا انت تلعبها قافز، انت تلعبها طير من المقله، تدخل الفيسبوك تحوس على les pages اللي يبيعوا ال USDT، راك معايا؟ ومن بعد تطيح في صح في les pages هذوما اللي يبيعوا ال USDT. هنا نبداو النصائح يقلعوا خاوتي. اولا، اذا لقيت page دايرة sponsorisée غير هرب، غير هرب خاطر سراق. ثانيا، اذا لقيت page عندها بزاف متابعين بصح التفاعل خرشف غير هرب. ثالثا واخيرا، وهو المهم، اللي هو السعر. فرضا انت انسان ماشي حمار وتخدم راسك، الدولار يدير 25000 حتى 26000 Binance، راك معايا؟ انت كي تدخل الفيسبوك وتلقاه يدير 20000 ولا 19000، تسمى باينة بلي كاينه حشوه. ما تكونكش حمار يا اخو. صح نقولوا ما عليناش، تا حمار وتتنحشالك وقدر الله وين داولك دراهمك. عباك بلي ما تقدرش تعرف اصلا شكون هو الشخص اللي باع لك ال USDT. نقول لك علاه، تبعني. في المجال هذا كاين واحد الطريقة واسمها الطريقة الثلاثية كيما تاع ال maths، اللي هي انت راك حاب تشري دولار، تدخل page تاع فيسبوك، تلقى انسان تقول له خصني 50 دولار. هذاك الانسان يقول لك OK، ما تقلقش كاع روحك. واش يدير؟ يدخل ال Binance، يخير واحد يشري عليه، يرفد الاسم واللقب والرقم تاع ال CCP تاعو ويعطيهم لك ليك. اي انت كي تشوف حاجة كيما هذه تقول حبيبنا لقب واسمه CCP، باين بلي انسان confiance وانتيك. واش دير؟ تبعث له دراهم وتستنى يلحقك الدولار. وهنا يصرى المشكل الكبير. دوكا الدراهم يلحقوا للبائع اللي راهو في Binance. ايا كي يلحقوه واش يدير؟ يحكم الدولار اللي راهو عنده يحولوه للشخص السراق، وانت تلقى روحك مبلوكي مبلوكي. ونزيد لك عفسه، مبلوكي وعندك اسم ولقب الشخص الخاطئ في الحكايه. الطريقة هذه ماركيها خاطر راهي ترند حاليا، تسمع عسوا روحكم. ما عليناش، فرضا العزيز انت تكون مكسل حتى يلحقك message في واتساب من حيث لا تدري، تلقى شركة يقولوا لك حط معنا 50000 رجعوها لك 150000. يا سيدي نقولوا انت حطيت معاهم 50000، هما في هذيك الدقيقة صح يرجعوها لك 150، معايا؟ كش ما كاين، رانا استثمرنا بدراهمك ونجحنا. اي انت كي الببو تشوف باللي 50 ولا 150، تسمى 3 ملايين شحال تولي؟ تروح كي الحمار تعطي لهم 3 ملايين. انت تعطي لهم 3 ملايين منا وهما يردخوك منا، تلقى روحك مبلوكي وتبكي وحدك في ال chambre. الجماعة هادو حكيت عليهم في فيديو سابق بالتفصيل الممل. ومن بعد يقول لك الرجل ما يتهلاش في ولاد بلاد. يا جدك راني نحامي لك على دراهمك يا صاحبي. Normalement كل شهر تبعث لي نصيب، كل شهر تبعث لي هذيك 100000 200000. وش بيك خو؟ ما عليناش، نروحوا للطريقة التاليه. الطريقة التالية هذه تمشي غير مع الكهول وخاصة خاصة النساء. دوك تقول لي علاه؟ الفيسبوك خاوتي، الفيسبوك واحد من اكثر البلايص اللي قادر تتعرض فيهم للنصب في حياتك complet. ال dark web وماشي كيما الفيسبوك، وخاصة اذا كنت كهل ولا كنت امرأة. فرضا يا عزيز انت انسان خاصك فريجيدار، في بلاصة ما تروح للحاميز ولا كاش بلاصة يبيعوا فيها الفريجيدار تشري، تقول لا لا، ندخل نحوس عليه فيسبوك. تدخل تحوس، من بعد تلقى حبه شابه في page تاع فيسبوك. ايا باش تتاكد واش دير؟ تدخل تقرا les commentaires، تلقى الخاوه قاعد تشكر فيه ويا العزيز و page وثقه وانسان ما شاء الله ويخاف ربي. واش دير؟ تضرب طلع على les j'aime، تلقى 10000 واحد ولا اكثر، تقول 100% السيد وليد فاميليا وخدام. وللاسف العفسة هذه السيد السراق كان حاب يوصل ليها. سهلة اخو، سهلة باش تشري les commentaires وسهلة باش تشري les j'aime. اي انت بعد ما دير فيه الثقة تبعث له message. هو ال message انت غير تبعته هو يقراه معايا خاطر فارغ شغل، بصح ما يريبونديلكش، يطول شويه، كش ما كاين عنده ضغط كبير والناس كاملة راهي تبعث له. اي يريبوندي لك على 6 تاع العشية ولا على 12 تاع الليل، ما يهمش. يبدا يفهم فيك يا ودي ال frigidaire antique، ال frigidaire كدا، ويبعث لك التصاور تاع الفريجيدار. المهم راح يقنعك، المختصر المفيد كاع التالية راح يقنعك حتى نلحقوا للمسقي. تسقسيه تقول له يا العزيز دوكا كيفاش نخلصك؟ يقول لك شوف حبيبي، انايا انسان نخدم بالبريدي موب ومن الافضل بالبطاقه الذهبيه. انت تكون عندك البطاقة الذهبيه، واش تقول له؟ OK عندي بطاقة ذهبيه، ما تقلقش كاع روحك. وهنا يلحق وقت التبلحيط، يقول لك صور لي البطاقة الذهبية وزيد دير لي فوتوكوبي على la carte nationale. انت تقول له علاش la carte nationale؟ يقول لك باش نتاكد باللي انت هو مول البطاقة الذهبيه. شايف؟ يقنعك من الاخر، راك راح تقنع. اي انت بعد ما تكون قصرت معاه بزاف وحوست مليح في la page، الحيلة هذا تحشيها لك وماكش راح كامل تتوسوس له. اي انت تبعث له البطاقة منا وانت تتبلوكا منا، تزيد تريح 5 دقائق يلحقك message في التليفون من عند بريدي موب باللي راهم خبطوك في 2 ملايين. موراها ب5 دقائق نفس ال message، موراها ب5 دقائق نفس ال message، حتى يفرغوك العزيز، حتى تولي فقير. لحد الان هادو كامل الطرق اللي نعرفهم انا. اذا كش ما نسيت حبه ولا شايف، les commentaires خاوتي فكرونا. À part ça انا درت اللي عليا. يجي ليا واحد يقول لي راك لي مخبطوني في دراهم، نتيحلو شت، نتيحلو نتيحلو ونزيد نشكي به، نروح la police نقول لهم يا خاوتي هذا حمار دخلوه للحبس معايا. À part ça خاوتي. تهلاو لنا في دراهمكم، تهلاو لنا في دراهمكم يا l'équipe، راكم تعياو عليهم. لا لا خاوتي، طولت عليكم، تلاقاو فيديو جديد، اتهلاو.